الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه الحمد لله موصي الخلق من عدم ثم الصلاة على مختار في القدم أمن تذكري رن به سلامي مسجد أم هبني بحبي تلقاء قائمتي وأوقع الكروب والماء بإمامي مالي عينك فلتك فإن أمارتي بسوء متاعها من جهلها بالسيف والهام ولا أعلمني كثيرا وإلا